الأهلي يفتتح أول انتصاراته في الدوري بالفوز على فاركو بأربع أهداف مقابل هدف. وزيزو يسجل لأول مرة مش هدف، لا هدفين مع النادي الأهلي أمام فاركو. والأهلي مولع نار في الدوري. قال لك احنا تعادلنا مع مودرن، ولكن مش جايين نهزر مع فاركو، مش جايين نهزر مع فاركو. الأهلي النهارده بيفوز على فاركو بأربع أهداف مقابل هدف. افتتح التسجيل في الدقيقة العاشرة محمد شريف برأسية، ويبقى محمد شريف كده سجل في تاريخه مع النادي الأهلي 60 هدف. خليكم فاكرين محمد شريف سجل مع النادي الأهلي 60 هدف. ثم يجي زيزو في الدقيقة 25 ويسجل الهدف الأول ليه شخصيا والهدف الثاني للنادي الأهلي في مرمى فاركو في المباراة وبالراس. الله عليك يا زيزو، زيزو بدأ يشتغل. وخلي بالك الأهلي هيبقى جامد أوي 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 لو رجع لهم الولد إمام عاشور. يبقى زيزو بن شرقي بن رمضان تريزيجيه لسه في تقييمات. ده النهارده الحلقه جديده وبشكل جديد، ده في تقييمات وفي شغل عالي. ثم في الشوط الثاني خلاص الشوط الاول خلص 2-0 النادي الاهلي. الشوط الثاني بيسجل احمد سيد زيزو في الدقيقه 55 الهدف الثاني ليه والهدف الثالث للنادي الاهلي بعرضيه الى الخلف للقادمون. زيزو يسجل الهدف الثالث ثم بخطأ فادح من محمد هاني ومصطفى شوبير. انا يا جماعه النادي الاهلي بذمتك، النادي الاهلي مش عارف يجيب باك يمين. النادي الاهلي بجلالة قدره مش عارف يجيب باك يمين بقاله 10 سنين عدل. ده انا اخر باك يمين شفته عدل للنادي الاهلي هو احمد فتحي. احمد فتحي ايه يا جماعه؟ ده النادي الاهلي بتتكلموا، النادي الاهلي 10 سنين مش عارف يجيب باك يمين عدل. ايه يا جماعه في ايه؟ ده احنا الدنيا باظت كده والنادي الاهلي ما فيش خلاص. النادي الاهلي محمد هاني كارثه دفاعيه. وشوبير محمد هاني بيرجع لك وهي طالعه وانت عليك هجمه واللاعب بتاع فاركو قدامك في الستة يارده، الكوره طالعه، انت ليه يا شوبير بتردها تاني؟ انت رديتها جت جون، غلط او خطا فادح. لكن الهدف اللي عجبني النهارده في محمد هاني انه عمل اسيست كويس لجرادليشار في المساحه. جرادليشار دخل على محمد شيكا وراح مرقصه وحاطط الجون الرابع، وبكده انتهت اللقاء باربع اهداف مقابل هدف. والنادي الاهلي في افضل حالاته بعد الفوز على فاركو. ما تنساش تعرف الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ولايك الكومنت الايجابي، وما تنساش الدعم الايجابي لاخواتنا الفلسطينيين. اللهم كن لهم عون.